تعرفين ما عقاب خيانة الوطن تيلسين؟ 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 أنا لم أخنك أبدا. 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 صدقني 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 صدقني. أنا لم أخنك. أنا لم أخنك. أنا لم أخنك. أنا لم أخنك. إن لم تخونيني فلما تهربين إذن؟ إن لم تخونيني فلما تهربين إذن؟ إن لم تخونيني فلماذا تهربين إذن؟ إن لم تخونيني فلماذا تهربين إذن؟ إن لم تخونيني فلما تهربين إذن؟ لماذا هربت؟ لماذا هربت؟ لماذا هربت؟ لماذا هربت؟ لماذا هربت؟ إنه سيخون ملك أجوك. إنه سيخون ملك أجوك. إنه سيخون ملك أخوك. إنه سيخون ملك أخوك. إنه سيخون ملك أجوك. وقال إنه يريد قتلك. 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 هل هو فقط من كان يريد خيانتي؟ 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 هل هو فقط من كان يريد خيانتي؟
قرأتها 1000 مرة. قرأتها 1000 مرة. قرأتها 1000 مرة. قرأتها 1000 مرة. قرأتها 1000 مرة وحفظتها. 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 هو و1500 محارب سوف يخرجون من المملكة. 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 لكني لم أمت. لكني لم أمت. لكنني لم أمت. لكنني لم أمت. لكني لم أمت. بقيت حيا. بقيت حيا. بقيت حيا. بقيت حيا. بقيت حيا. مات 290 محاربا اليوم. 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 كيف سأتركك حية بعد الآن؟ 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 كيف سأتركك حية بعد الآن؟